يلا. لازم يكون الجملة فيها غلط. لازم يكون جملة نعملها عندنا ولا ايه؟ نعملها هتعمليها عندك كبيرة ولا تعمليها عندك ولا بقى هنصلحها؟ لازم الجملة فيها غلط. الجمل دي أصح على طول ولا؟ عادي انت لا انت تكتب الجملة عندك عشان تقولي الجملة اللي حصلت. عديها. نكتب الجمل يا مريم ماشي ولا خد نفسك طيب. الجملة الثالثة بعد الطالب الجاي. نعم. الجملة الثالثة بعد الطالب الجاي. فين؟ هنا؟ كوليدج. جنسي. أمثلة تجاوب عليها.
دي عن ده أسئلة ونجاوب عليها. ده أسئلة ونجاوب عليها. أصل أنا أول ما شفت أول قلت كده دي ما فيهاش غلط يعني. لا أنا عملت حتى على الفصل ماشي. الأخير دوت هنحول الجملة للمؤنث، وهي هنا حال مطلق هنحولها حال استمراري برضه مع المؤنث. الجملة لو مؤنث تتحول إلى مذكر. هي ايه الجملة التعريفية لها تضمين جرى هي في الآخر؟ جرى هي هتعمل في ايه؟ هي مؤنث. هتحولها للثانية زي ما هي. المذكر. لا خليها بقى زي الثاني. أنا جبت واحدة حال مطلق عشان تعمليها حال استمراري، والحال الاستمراري هتعمليها حال مطلق. والمذكر مؤنث والمؤنث مذكر. يعني الجملة مذكرة هتعمليها مؤنثة، والجملة مؤنثة هتعمليها مذكرة. نعم؟ في الناس كلمة في الآخر. عشان بس كده. عادي ممكن تعملها بعدين خالص. أكيد. إحنا زي ما قلنا في البداية في أول المحاضرة قلنا إن إحنا كل محاضرة هنعمل تدريبات بحيث إن الحاجة اللي إحنا خدناها دماغنا شغالة فيها على طول وهكذا. طبعا هتحولها على المذكر. حط أي اسم مذكر أنت عايزاه وتتحول لمذكر زي ما قلنا.
فين؟ أبهيتم كفرده. الآن ماذا تفعل؟ دي هنراجع عليها بالذات عبد الله ماشي واحنا شغالين كده. جدي هنا المذكر هتعمله مؤنث والمؤنث هتعمله مذكر. إذا كانت الجملة مؤنثة هتعملها مذكرة، إذا كانت الجملة مذكرة هتعملها مؤنثة، ولو كان الفعل في الحالة المطلق هتعمله حالة استمرارية، إذا كان في الحالة الاستمرارية هتعمله بحيث إن إحنا اتدربنا على الحالة المطلق وهتتدرب على الحالة الاستمرارية وهتتدرب على المذكر وهتتدرب على المؤنث. دي حالة. هنا هنتدرب على الإضافة والضمائر الملكية. هنا الأمثلة اللي خدناها دي اللي هو تعديل الخطأ. بقى أنا شغلت لك المحاضرتين اللي فاتوا بعضهم. هنا العربي بقى. إيمان احنا جايين عشان نتعلم صح؟ ومش هنتعلم غير لما نتدرب عليها. انت فاكرها انها صعبه؟ على فكره مش صعبه، التدريب مش صعب. التدريب الحاجه دي مش صعبه. التدريب عشان نغلط. احنا عاملين التدريب ده ليه؟ لا ماشي، انا بقول لك عشان نغلط. لو غلطت مش هتعلمني. لو انت غلطت مش هتعلمني، وانا كمان نفس الكلام. لو ما غلطتش هتعلم، واكيد انا غلطت صح ولا لا؟ بس الغلط وارد في اي مكان. لو الواحد ما غلطش مش هيتعلم. بس انا اهم حاجه عندي بالنسبه لي ان احنا ازاي كتر التمرين على حاجه معينه. شايفني؟ ركز دي دلوقتي شايفني؟ لا مش لازم تجاوب دلوقتي، احنا هنجاوب مع بعض. اكتبوا بالاول دلوقتي، اكتبوا احنا هنشتغل مع بعض. هو امتحان؟ لا والله؟ شغال اللي خلص الثاني بس يقول. طيب خلصتي؟ خلصت. يلا هنبدأ من على اليمين. يلا هدير. أول جملة حواريك قالت شهود بسند هنا. خدي بالك من الجملة كلها، ممكن الجملة يكون فيها أكثر من خطأ عشان تكوني عندك علم بس. يلا حواريك قالت شهود بسند هنا. عايز أقول سؤال بس. هو بسند دي مش الأفعال اللي بتغير صورة أيوة شكل مش فعل على فكرة، ومش فعل من الأسماء اللي الجملة بتيجي معاها في المفعولية اللي بتغير شكل الفعل من أيوة هو اللي بتيجي على المفعولية بسند وبياض وفي كام كلمة تانية احنا بنجيبهم زي ما بنجيب كل مرة حاجة، هنحاول نجيب كل مرة حاجة كده يعني. ممكن بالبريد عمالي
هي المفردة. لا ماشي. ممكن نقول بقى هي عشان يعني تبقى عشان الكلية اسم مذكر. تمام تبقى لا همراء. همراء طب همراء يبقى ده الغرب. ايه ماشي. ما همراء الغرب ما هو قلت ممكن يكون فيها اكتر من خط. ماشي. ما انا عملت الخطأين انا قلت الجملة فيها اكتر من خط. يبقى همراء خالد. خلاص كده. يبقى اذا قابض مؤنث مذكر يعني الثاني اذا هنستخدم معاها ايه؟ مذكر. يلا مصطفى. أنا ايوه. قلت قالت في مدينة نصر وهي واقعة. هذه الكلية تقع في مدينة نصر. ايه؟ لا هذه اللي هو ايه؟ اصلها ايه؟ لا ماشي. أمل غير ماشي كده. ماشي. هتبقى ايه هنا علشان مفيش وراها اي حروف اضافه. ماشي مش هتتغير. ايه قاعدة مدينة نصر مين؟ سؤالك اللي انت عايز تسأليه مدينة نصر مين؟ تمام؟ هنا ده جر ومجرور هو مش متعلق بالكلية. ده هو جر ومجرور لوحده. يبقى هذه الكلية في مدينة نصر. عايز تسأل السؤال بتاع المرة اللي فاتت. خلاص؟ اللي هو ايه يعني؟ اللي هو إذا كان ايه هنا هتتحول لأصبح ولا مش هتتحول؟ عشان في حرف عامل هنا. طب انا كنت ممكن افهم مثلا ان كليتهم وكنت لا كلياتهم كلياتهم مثلا لا كلياتهم أصلا قدر. ما في حرف إضافة لازم تكون في الإضافة. ممكن افهمها كده مثلا. لا هو هتفهمها انت كده لما تكون كده كلياتهم أسرة قدر. لا انا على فكره عملت غلط ايه؟ عملت كده عملت اسكا خالص حطيت حرف عامل. أسكا خالص أيوة في يبقى صححتها كده على ان انت تقول كلياتهم مثلا. حتى لو مش صححتها حتى لو مش صححت أصلها طول. ما انا فاهم انا دي حاجة وقام هتتحول إلى كين لأن ده كله تركيب متعلق ببعض في كليات. خلاص كده. إنما هنا هذه كلية بس هو تركيب لوحده. تمام كده؟ يلا يا عم مصطفى. لا أنا قلت المرة اللي فاتت يعني أنت بتحاول. يلا مين أو مين روز كيسات تعالوا تجاوبين هنا. ركز كويس. اقرا الجملة مرة واثنين. ايه؟ أنا أذهب إلى الكلية مع صديقي. أكيد فكري حلي عشان ممكن يجي عليك الدور في أي وقت أي وقت. إيه؟ مريم؟ هتبقى في قوسين هو وقوسين مين؟ تمام. لو هو مذكر هتبقى جاطا. ولو هي مؤنثة هتبقى تمام. تمام. هي الرابطة هتبقى هو. همبرجر جاطا هي. هتبقى هي الجنب. بس. هي هتبقى جاطين. جاطي. لو دي مؤنث هتبقى جاطي. ماشي. ولو مذكر هتبقى جاطين. تمام. حديث اتفضلي. ميري هتاخد طريق ايه؟ تبقى ميرا. تمام. وبري هتبقى برام. تمام. ثالث أظهر اثنين. أين تسكنين أو أين تعيشين؟ طب ثالث اللي هي لا مش عارفة. تاني كده قولي اسألي قولي شوفي عايز تختار على ايه؟ أصل أنا بقول إنها مؤنث تبقى لا ما هو ممكن تستخدم المذكر والمؤنث. لو عملتها لو انت مؤنثة بهدي هي برضه. طب مش هتدفع كده لأنه لا بتكلم ده سؤال دي أسئلة مخلص أسئلة جاوبي. تعيش فين؟ أنا فكرت صح. لا تعيش فين؟ تمام.
محمد अभी तुम क्या पढ़ते हो को अभी तुम क्या पढ़ते हो حالا ماذا تدرسون؟ ما أنا بدرس دلوقتي تدرس إيه دلوقتي؟ أردو أيوة. مي أردو برضه أنت المرة اللي فاتت ما أردو زبان برطع برضه ماشي تمام يلا تمام क्या अहमद आपका घर आता है هل أحمد يأتي إلى منزلك؟ الإجابة هتبقى إزاي؟ تمام قولوا بالوزن رهيب بس أنت هتجاوب هو رهيب مش اسمه معي أحمد بص أنا لما قلت السؤال تمام بنغير في حاجات بتغير في الجملة الفعل هيتغير على حسب الفاعل وإذا كان الفاعل مذكر أو مؤنث ممكن إن أنت تغيره براحتك فأنت هنا بقول هل أحمد يأتي إلى منزلك؟ أنت هتقول له لا أحمد لا يأتي إلى منزلي يبقى هقولها إزاي؟ ماشي نهي نهي أحمد أحمد بص أقرأ يبقى إزاي تقول ميري أقرأ هتبقى ميري ولا ميران خلي بالك المذكر الكلمة هنا مذكرة لو كانت مؤنثة هتبقى كي لكن هتبقى أبتي صح؟ لا هنا مذكرة يبقى أحمد ميران نهار من آدم نهي آدم نفس لا أحمد لا يأتي إلى منزله ممكن تحط الرابطة هي عايز تأكد وممكن ما تحطها صحيحة الاثنين يعني فيها مشكلة أولا تاني السؤال ده هل بتجاوب عليه جهة أو نهي في تغييرات أساسا الجملة للملكية اللي هنا هل أحمد يأتي إلى منزله أنا بكلمك أحمد بيجي ده تقول لي لا ما بيجيش بيت صح يبقى إذا هنغير هنا ضمير الملكية من أقوى هتبقى تمام كده वही आपके द्वारा क्या नाम क्या है मेरे बाल नाम अहमद है चलो هنحاول فيها आपकी माँ बाजार से क्या खरीदते हैं لو انت بصيتي للورق اللي انا اديتهولك ماشي انا جايب فيه حاجات كتير اسماء الشهور بقى الحاجات اللي هتشتريها من الخضروات والفاكهه هتلاقيها في صفحة موجودة ولا ايه؟ لا موجودة موجودة صفحة 75 خلاص؟ هو ايه أبقي مع أمي بازار سيل من السوق ماذا؟ ايه اللي اشتريته مامتك من السوق؟ مثلا أمي هتبقى أمي أيوة ميري ما بازار سين كل حاجة احنا هنشيل فيها طبعا وكل حاجة فيها ماشي صح دي هي عشان احترام خلاص كده ماشي اللي بعد كده يلا استاذة मेरा पढ़ाई फुटबॉल खेलता है أول حاجة هنعملها هنحول الجملة للمؤنث مع تحويل الفعل حال الاستمراري انت ما خدتيش طبعا الحال الاستمراري بس هو الحال الاستمراري بينتهي بحرف مصرفة على حسب الفعل تبقى ميري بريد ميري قريب فهم؟ فوتبول ايوه ماشي جميل رديء جميل رهيب تقول لك سهل
ثاني لو اكتب في خلاص हम अपनी माँ के साथ बाजार जा रही हैं। हम अपने वालिद मैम अपने वालिद के साथ बाजार जाता مش هنحولها قصة؟ أي مش جاتا الألف جاتي بري جاتي تمام. محمد مريم قالت جا رही है حاول البروفيسور صح؟ حاول ننظر محمد مثلا او محمد لا احنا عايزين نفكر بس ابراج مذكر بتاع خلينا في المصريين دلوقتي محمد خالد قالت جارها هي في اي حاجه في البلد دي اي حد عنده مشكله يعني كل واحد يجاوب جمله هل اللي ما يجاوبش الجمله دي مش فاهمها؟ ها نخش على بعد كده عشان الشغل بقى هيبدا هنا. انا عايز كله يعمل الجمله دي مع نفسه. انا اذهب الى السوق مع ابن اخت عم صديقي. طبعا احنا خدناها محاضرتين كاملين صح؟ يلا انا اذا وصلت معايا مع ابن اخت عم صديقي. तुम के सामने 3 मिनट है। तुम के सामने 3 मिनट। तुम के सामने 3 मिनट है। समझी? हदीर समझी? أمامكم 3 دقائق. तुम के सामने 3 मिनट है। तुम के सामने 3 मिनट है। كل واحد يقول كبرته على فكرة. طبعا من ساعة ما كله يخلص مفيش كتابة في الورق خالص. لا كل اللي كان إليه لا يا إلهي دي كلمات والله أي كلمات ماشي. طب اسأليني أنا هقولها لك. أنا هقول لك الكلمات. قولي اسأليني وأنا هقولها. بازار يعني سوق، أذهب يعني جانا، ابن يعني بيتا، أخت، بهن، عم، شرشة، صديقي، دوست. فيها مشكلة؟ يلا يا غالي خلصتيها؟ طب كويس أوي قولي يلا. اثنين أبني دوست ايه؟ ايه؟ شرشة تين كده تمام. ايه ما كنتش هتقولها طبعا. مازال ايه؟ دي أول جملة. اتفضل. الجملة اللي انا كاتبها اوعى اقول جملتك. ماشي. ني بازار ني كيسات بازار كيسات كيسات أبني دوست كيشاتشي أبني ولا أبني؟ أبني. حاول تركز في الياء المجهولة غير مرة. أبني دوست أبني دوست كيشاتشي كي كيشاتشي شاتشي
كي بيتي كي بيتي بيتي كي بهن جاتامو كي بهن جاتامو بهن جاتامو. يلا مين خلص؟ خلصتي؟ توصلها للإنسان ايه؟ لا مفيش حاجة. خلصتي الولد؟ طب قولي بقول لا. خلصتي؟ طب قولي يلا هدية مي أبليدو. مصطفى خلصت؟ مين؟ على فكرة لو انت نقلتها من مش هتستفيد حاجة، انت عارف لما ما تعملهاش لما تكون انت مش عارف افضل، لان احنا هنشرحها كلها. مين؟ ها؟ أبليدو. أبليدوس كي جاتي. كي شاشي كي كن. كي كهن كي بيتي. كي بيتي إلزار. كيتار بزرسي. سي جاتيني. جاي جاتيني. جاتي جاتي لا انا عندي كله لا نفس الجمله جمله ايمان مي أبليدو. مين ابنيدوس كي صافي بيتا. كيتار ايه بيتا. كيتار بيتا كي شاشا. كي شاتشا كده لا انا ما اعرفش انا مش هتكلم لا تفشيل. شاتشي انا بسمع النص بتاعك وبسمع على فكره انت قلت في البدايه شاتشا ماشي كي بهن بازار. كي مهم بازار جاتيني. جاي جاي جاتيني. جاتي تي كده لا. فوق تقول لي جاتي معنا. جاتيني. جاتي مين هيقول تاني؟ أنا. اتفضلي مي أبليدو. مين أبنيدوس كي شاشا. كي كي. كي كلها غريبة. شاتشا شاتشي بقى تقول صح. شاتشا ولا شاتشي؟ أنا كنت بقولها شاشا. خلاص عملت شاتشا يلا ها هي كلها بقى على فكرة. لا هي قالت شاتشا كي شاتشا ها كي. كي بري. في الأولين. ميري. ميري ميري بهن. مهن كي. كي بيتي. كي. بيدي كي بس. ساعات بزرسي. مزار تي جاتو. عايزة جارة ماشي حد يقول تاني مصطفى؟ أنا كده عارف مثلا لو عندك خط الجملة عارف هو هيبقى ثاني يعني. لا احنا نمسك كل واحدة يمسك جملته يعني اول واحدة نمسك مريم مريم اول حاجة تشاتشي تشاتشي يبقى نخلص من الكتابة كويس قوي كده جملتك صحيحة تمام؟ أنا عارف إن الخطأ في الكيسة تبقى في الآخر ما تبقاش كده. هنيجي مثلا مع محمد انت جبت له هنا ليه؟ ايه؟ قول لي ترجمتها لو عرفت ترجمها يبقى كويس انا اذهب مع الصوت فهمت ازاي؟ يبقى اذا هتبقى زي ما هي عملها بالظبط خلاص كده هنيجي على هدير فين برضه يا هدير هنا انت قلت احنا العربي ابن اخت عم صديقي تمام يبقى هنا مفيش ايه دي اول حاجه ثاني حاجه هنا مي يعني جاطاب للمذكر او جاطين للمؤنث طب هو مش المفروض ان انا اروح في السوق مع حد بقينا نحن انا اذهب اقول ايه فين الفاعل هو انا مش قلت لما تيجي تعمل جمله مش انا اقول هتشوف الفاعل والفعل هتحط الفاعل في اول جمله والفعل في اخر الجمله صح وبعد كده هنحط المشتقات اللي في النص احنا قلنا انا يعني ايه من اذهب يعني جان هحطها في يبقى انا اذهب احط بعد كده مع ابن اخت صديق عم صديق صح
انت هنا عملت ايه؟ مي فين هذه؟ مي مي دول صديقي كي شيء عم صديقي اخت عم صديقي تمام كي بيصاب كي صاب هذه مع ابن اخت عم صديقي صح؟ بازار هي السوق وجاب او جابيه للمؤنث تبقى جابيه جابه هو صح كده؟ يبقى انا اذهب مش هم انا بقول نحن نذهب شفت الفاعل شفت النطق انا اذهب وانت قلت النية في الاول يبقى مين الفاعل هنا؟ قولي مش فاهمه ايه بس مش فاهمه اللي انا مع حد بقينا انا هفهم. لا انا فين الفاعل فين الفعل مين قام الفعل مين اللي راح انا مين اللي ذهب انا اذهب هم رايحين كلهم وانا قلت مثلا لواحد صاحبي انا رايح مع مين معاهم كلهم انت فهمت قصدي ايه تاني لا شوفي لا انا عايز لو انت مش فاهم حاجه ادي الجمله قدامك وهنفضل لحد ما تفهمي تمام كده في حاجه انا عايزه كده انت تظبطها خلاص يبقى اهم حاجه النطق لو انا قلت احمد ذهب يبقى الفاعل ايه والفعل بيتصرف على حسب الفعل خلاص كده وهنا الفعل مين يبقى الفعل هيتصرف على حسب مين الفعل طبعا زي ما قلنا هنا شيء خلاص هنا بقى انت يعني ايه اللي انت هتدور عايز اقول تفسير له ميري بهاني اولا حتى ميري خطأ لو حتى هتقولي ميري تمام دي حاجه في اصلا دي التركيب كله على بعضه ليه بقى هنا لو حبينا نشوف الاجابه لو انت حبيت ترجمي انا اذهب الى السوق مع ابن يعني بقى مش لاقي له تركيب هو تركيبه اللي هو اخته لا انا قلت اخت عم مفيش هنا مفيش ضمير من كده تاني ماشي يبقى انا هتقولي في بين وطبعا في كلنا غلطنا فيها جارة ما بيجيش معاها حروف جر جارة ما بيجيش معاها حروف جر يعني انا عايز اقول انا اذهب الى الكليه مين قالت جارة انا اذهب الى الكليه صح في منها حرف جر مفيش حروف جر جارة ما بتقولش حروف جر خلاص مثلا محمود ايه محمود فين الاستاذ اريان يا عم محمود هو قال له هو جايب الطريق يلا اللي هيعمل ابني في المنزل ابني في المنزل يلا يا محمد جاردين اعمل على الورق يلا اعملها ما تتفرج عليها اتفضلي بنوبتها الهرميني ميرا ظهر دي جملة ايه؟ اسمية ولا فعلية؟ قرنت على المنضبط المنضبط يعني ميل خلاص؟ ميل محمد أبقى قلم كقلم ميز بس ميز بار هي ممكن تيجي في الأول ودي في الآخر ماشي؟ تفضل؟ أنا قلت قلم عايز تقولي بتوع ماشي أو بتوع ماشي مش هتفرق كتير هي وهو غير ملكية حتى لو عايز تقولي قلم هكذا أهم حاجة غير ملكية تكون صحيحة مريم ابنته ماشي مالك ابنته في الجامعة إيمان عادي هتعملي جملة ايه المشكلة يعني نعمل لي جملة مبسوطة أنا أرى ابنك مش مهم على فكرة أنا عايز جملة كبيرة أنا عايز منك تشتغل
أنا أرى ابن أختك في الجامعة. إيه؟ يلا اشتغل شغال ده. أنا اشتغلوا برضه يا جماعة الجملة دي. أنا أرى ابن أختك في الجامعة. يلا يا حبيبي السلام. ايه؟ مش تاني دي كده خدناها على فكرة. يبقى انت كده ما حفظتيش الجمل ولا ما حفظتيش الجمل. شكلنا هنشوف الواجب دلوقتي وهنشوف. اكتب الجمل. أنا عندنا سؤال. طلع كويس. تفضل يا بيه. يا ريت تدخل بدري شوية يعني. يلا عشان بس تكون الفرصة للناس اللي هي ايه محتاجين انها تشتغل معانا. لا جردي جردي ايه؟ مي أبني كي ولا كي؟ ماشي. ها فهمت؟ ها ايه؟ انا قلت ابن بيتر. كده بيتر الجملة دي صح يا محمود؟ شوفها قراءها والخطأ صحها. اللي كان فيها خطأ صحها. يلا شاهدين. جاردين صحيحة؟ مريم تمام. اللي أول حاجة ها ماشي تمام كده. عرفت بقى خلاصك أول حاجة تاني. هنا أنت حاططها أبنية لأن إحنا عمالين نعمل كل الجمل أبنية أبنية. لا علشان شفت أنا شفت مين ابن أختك أنت مش ابن أختي. أنا قلت هنحط أبنية لو كان الشيء الممنوع هو ملك مين؟ للفاعل أيا كان الفاعل. أنا حاولت أغير عشان أشوف هل أنتوا حافظين أم فاهمين. ده السؤال هو كده الترجمة. أنا شفت في الجامعة أنا رأيت في الكلية ابن أختك. ما ينفعش مثلا أقول مين طالب مين. أيوة ماشي. دي كلها تراكيب أصلا ممكن تبدل بينهم. أنا فاهم. يعني ممكن أقول مثلا أسمع نعمل مين طالب جميل طالب مين كيف مين كي مين كا بيتا عملها كده صحيح. أصل التراكيب دي أنا أهم حاجة عندي هو الفاعل في أول الجملة والفعل في آخر الجملة. تمام. ولما أقول له مكانه لما هنيجي ناخد
في مفعول، دي كلها اسمها تراكيب، جر ومجرور والاضافات والحاجات دي ممكن تقسمها. يعني ايه؟ انا ارى ابن اختك في الجامعه. لا أنا في الجماعة يعني انت فاهمني التراكيب ديت ما فيهاش اختلاف، مطابقه اول جمله بعد الفعل بعد المفعول مش هتفرق كتير. خلاص؟ في اي اتصال على مراجعه الكتاب؟ ايوه. بص يا عم عبد الله، احنا لما خدنا الاضافه احنا طبعا حضرتك انت عارف الحروف عموما، احنا خدنا الحروف وخدنا ضمائر الملكيه هتنقلهم منهم. ضمائر الملكيه بيجي لما يكون الحاجه ماسكه فيها. عايز اقول ميراث قلم، صح؟ ده ايه؟ قلم. عايز اقول ميري كتاب وهكذا. ده الضمائر الملكيه. في ضمائر ملكيه قبل بيتحط امتى بقى؟ ضمير الملكيه قبل دوت بيتحط لما يكون الشيء الموجود ده هو ملك مين؟ للفاعل. يعني مثلا عايز اقول احمد يكتب بقلم. احمد يكتب بقلم. ادي احمد ماشي؟ ابني قلم سي لكتا هي. احمد ما قلناش هنا ميرالي، ما قلناش ميرالي لان القلم ملك مين؟ لا عشان كده حطيت ايه؟ يبقى نحط ابنيه امتى؟ لو كان الشيء مملوك ملك مين؟ للفاعل. خلاص كده نخش على الاضافه. الاضافه عكس العربي يا عبد الله. يعني بتبقى الاضافه العربي مضاف اليه. لا في الاردن هنبدا بمضاف اليه وبعد كده نحط الاضافه بعد كده ايه؟ مضاف. واللي انت شفت ده كله ده اسمه تراكيب اضافيه طويله. يعني انا عايز اقول مين؟ عايز اقول مثلا قلم محمد ده بالعربي المضاف مضاف اليه. هنبدا في الاردن محمد قلم. خلاص كده. بعد كده لو انت عايز تطور اضافه زي ما احنا شفنا مثلا زي ما قلت ايه، انا اذهب الى السوق مع ابن اخت عم صديق. انا عايز او مثلا عايز اقول لوحدها ابن عم صديق. ابن عم صديق ماشي. هقول ميريدوس كي شوشي كا بيتا ابن عم صديق. الإضافة في الأردن بتترجم من الآخر للبداية. لو هي بالأردن كده هتترجم من البداية. هي مكتوبة قدامك بالعربي آخر حاجة هتتكتب بهاي هي اللي هتعملها فين؟ في أي سؤال؟ شوف في أي سؤال؟ احنا حاطينها هنا من ليه؟ علشان أصلا مفيش فاعل. خلاص ما قلتش أنا، ما قلتش أحمد، ما قلتش أي فاعل. يبقى إذا هو ده فاعل. ميريس ابن عم صديق لوحدها. خلاص كده عشان لو حد فكر ان هو يسال اننا ما حطيناش ابنيه، احنا كل مره بنحط ابنيه علشان ما فيش ايه فاعل. خلاص كده. في حد عنده اي استفسار؟ شوف فكروا. آلات الاستفهام عشان هنخلص غير الاستفهام النهارده. احنا خدنا كيار، خدنا الحرف، تمام؟ هناخد النهارده كيس كار. دي دايما بتسأل عن الشيء المملوك، عن الملكية. يعني مثلا عايز اقول هي قلم كيس كار، هي قلم كيس كار، هي قلم او هي ماشي هي قلم كيس كار. لا مش ماشي هي قلم او هي ميرا قلم. هي ميرا قلم ملكيه. يبقى هنا كيسكا لما بتيجي بتسال عن الملكيه. وكيسكا دي لو الشيء الموجود ده مؤنث هنبقى كيس كي. ولو طبعا ده المؤنث الجمع والمفرد بالفرد. ولو هي الجمع المذكر كيس كي. تمام كده. أنا عايز أقول فو كيسكا هنا
لا معلش كيف عايز اقول ليه كيف كلام هيك عايز اقول لمن هذه أو لمن هذه الكتب. خلاص يبقى إذا لمن كسرة هنا معناها لمن بتسأل عن الشيء المملوك، أيا كان الشيء المملوك هي تسأل بكسرة، وكسرة بتصرف الألف هنا بتصرف إذا كان المؤنث الشيء المملوك مؤنث يبقى أكيد مفرد أو جمع، والكلمة هنا للجمع المذكر. دي مالهاش دعوه بحروف الاضافه. انا بتكلم ان دي اداه على بعضها. ايا كان فيها حرف الاضافه، ما هو عندنا مثلا في حاجه المملوكه في الضمائر الملكيه ميرا فيها حرف اضافه؟ ما في قطه مش ده حرف اضافه؟ حرف اضافه بس ده اسمها ايه؟ ملكيه. وهنا برضه نفس الكلام كسكا دي اداه استفهام على بعضها. كسكا لان هنشوف بعد كده ان في اداه اسمها كسكا لوحدها. أيوة. خلاص كتبت الأساسي. المرة الجاية على فكرة التدريب هيكون على أدوات الاستفهام كلها كتير. كلمة يعني كم دي بتسأل عن العدد دايما، أي عدد أي حاجة. خلاص يعني عايز أقول مثلا كلاس كدني كم كتاب علما، كم كتاب علمي. وطبعا اي اداه استفهام بتنتهي بألف برضه هتؤنث وتذكر وتجمع. يبقى كتنا هتبقى كتنين للمفرد المؤنث والجمع المؤنث، وكتنين لايه؟ للجمع المذكر. خلاص كده؟ في الغرفة كم منتظر؟ كم طلاب أو كم طالب في الفصل؟ كم عمرك؟ كم عمرك؟ ايه؟ الإجابة عليه؟ على كده أي إجابة على أي أداة استفهام على السياق اللي هي بمعنى هل بنشيل أداة الاستفهام والإجابة تكون مكانها مع طبعا التغييرات اللي في البداية. يعني مثلا كتاب 2 كتاب كم كتاب علم هتقولي كده هو ميري باص. طبعا هتقولي احنا ليه حاطين كده هنا وليه حاطين هنا يا مجهول صح؟
قبل ما تسأل السؤال دوت أنا حبيت أقوله إن هنا في بعض الكلمات بيجي قبلها بالظبط كي، زي كي بار، كي صار، كي صار مي. خلاص، واحنا هنجيب له الكلمات دي كلها اللي بيجي قبلها كي، والكلمات اللي بيجي قبلها طاق، والكلمات اللي بيجي قبلها كي المؤنث. خلاص كده؟ يبقى هنا ميري بار عندي مثلا عايز أقول كتاب واحد. إيه؟ كتاب. هي يبقى احنا كده شلنا كتنين معانا المال وحطينا الإجابة ايه؟ خلاص؟ وحطينا وغيرنا المثال. مش مين ديت مين بالظبط؟ طب مش تنفع عن جمع مفرد. لا، مين في المؤنث. هو معلش يعني المحاضرة الجاية خليها المهم معلش. ايه؟ ايه؟ دي ماشي، هنشتغل يعني شوية ماشي. بقول لك مش ديت مش مؤنث أو مؤنث. ممكن نستخدمها مين لو ما كانش لها عطف عامل ممكن نستخدمها كلمة نفسها. لا، ما هو ده اللي هنقوله دلوقتي كمان شوية. معايا كده يا عم عبد الله؟ أنا عايز بس أخلص دلوقتي الاستفهام لأن هي مش محتاجة الواحد يقعد فيها كام مرة. خلاص كده بتكمل هنا. بس يا جماعة احنا مش عايزين حد يجيب والله يعني احنا أنا مش ناوية بكرة يعني بكرة ورايح مشوار فمش هعرف أقعد الأربع كمان أجازة. بصراحة ما أقدرش. ماشي. هو على العموم بس احنا مش عايزين حد يجيب لأن مش عايزين حاجة تتحرك. احنا كده بنراجع بس احنا عايزين نبدأ بقى يعني طبعا على الأربعة بس. ايه؟ طبعا. خلاص لو الثلاث معاك مش ما هو هنشوف طبعا جدول الكليات. عملت ايه الجدول اللي فات؟ ايه؟ مفيش؟ لا بس في مرة إن شاء الله. ما هو عشان في ناس برضه عندنا نفس محاضرات الثانية. كده؟ احنا كان عندنا اصلا الجدول بتاع البنات نزلت بس اصلا مش حد بيجي على مرة واحدة. فين؟ بعد كده كيف تسأل دايما عن الحال. تسأل دايما عن الحال يعني ودايما برضه احنا قلنا اي اداة استفهام بتنتهي بألف بتحول الى ايات معروفة وياء مجهولة اذا كانت مفرد مؤنث هي معروفة او جمع مؤنث ولو جمع مذكر هتكون ياء مجهول. يعني عايز اقول كيسي ايه للمؤنث كيسين المذكر. ولو عايز يبقى مفرد تبقى توصل كيسا هي. بس طبعا هو ما بيستخدموش توصل. ماشي. كيف أنت يعني سؤال ايه كيزي كتاب. زي ما قلنا برضه يا إمام أي أداة استفهام الإجابة عليها بتتشال بنحط الإجابة مع طبعا التغيرات اللي بتحصل في الجملة. بس أوقات بيستخدموا ما في الحال برضه. لا ما دي اللي هو ايه معناها لو حبيت تقولها كامل صح ما حال عشان اقول حال ما قلتش كيف انت. هنا اصلا الترجمه الحرفيه دي كيف انت. ولو عايز اقول مثلا في صحه في كيف تحط كيف تحط فهمتني كيا عشان نقول حال كلمه حال ما حال. الحاجات دي على فكره يا جماعه الاسئله اللي احنا بنكتبها دي مفيده ممكن نستخدمها. كيف بتحدد مؤنث او مذكر على حسب اللي قبليها؟ على حسب انت عايز تكلمني انت عايز تقولي انا عايز اقول مثلا عايز اقول لسامي كيفيها كيف حالك انت عشان تبقى مؤنث. انت عايزه تقولي لي طب ليه تستبعد مؤنث صحه؟ لا هنا قصدك على هنا يعني بص كي دي صحه اي كلمه بتنتهي بتاء
مفتوحة كده مؤنثة لازم تحط عليها كده أي كلمة في الباب ده طب كيف دي كيفين عشان أنا عشان حضرتك خلاص كده يعني انت لازم كيف تعمل كيف هذا الكتاب عامل ايه؟ كتاب ايه نوع يعني انت بتكتب كتاب انت معايا كده اهو انا بقول الكتاب ده ايه نظامه كيف هذا الكتاب هتقولي لي مثلا هو شرح كويس جدا هذا الكتاب اهو هاتشي كتاب هذا الكتاب كويس جدا عشان كده هو كتاب معين خلاص كده كاتب مرة على بقى الآلات بعد كده كم في هنا مثلا دي منذ كف مدى ومنذ مثلا ثم كف في بالمار منذ متى وأنت مريض خارج كف هي متى تأتي إلى الكلية ودي طبعا يسأل بها عن الزمان يا جماعة المحاضرة مش شغالين أي حد مش فاهم أي حاجة لازم يوم مش يستنى إن هو يعدي يوم عشان يفهمها في البيت لو هو مش فاهمها وقتي وإحنا شغالين هنشرحها مرة واثنين وثلاثة وعشرين مفيش يأس أو مفيش زمن عظيم خلاص كنصة كده بمعنى أي اللي فات ده عادي يعني قالت اي وقت يعني ماشي لا بلاش كده الاثنين بمعنى بس هم اصلا دايما بيستخدموا اسم عشان تكون عارف يعني هم بيستسهلوا بيشوفوا الحاجه السهله يعني كل فرق ممكن تكون تقيله كيف اسهل هم قالت في اي كليه انت في اي كليه وممكن نحط كورسة برضه على فكرة وكورسة طبعا عشان تنتهي بالألف صرف برضه زي ما قلنا أي حاجة تنتهي بالألف زي ما قلناها في الإضافة وقلناها في الصفة والموصوف أي صفة تنتهي بالألف بتصرف وأي ألف فهم تنتهي بالألف بتصرف كله بقى يركز في الحتة اللي جاية دي علشان هنقول جزء من الحاجة المهمة يعني بس يعتبر مبني عليها كل حاجة يعتبر احنا شغالين فيها بس لازم نعملها يعني كلام لوحدها خالص بيها ما ينفعش نقول أكتر من الزميل نعم ما ينفعش نقول أكتر من الزميل كيف كده ما انت عايز تقول بالعربي عايز تقول ايه انت في اي كليه يعني تقولها مثلا أكتر من الزميل في اي كليه انت ماشي ما هو بقول لك ايه قاعد كيف لا يعني مثلا يبقى كيف كارجمين كيف كارجمين زي عايز اقول مثلا كيف صارلي كيف صارلي في اي سنة لما حد فاهم انت في اي سنة تدرس في اي سنة يعني كيف صارلي خلاص كده القاعدة المذكر
والمؤنث. أي كلمة تنتهي بالألف أو مفرد مذكر. ركزوا معايا بقى، خليك ورايا يا محمد. جمع المفرد المذكر، إنها مفرد مذكر حقيقي. جمع المفرد المذكر الحقيقي بياء مجهولة، لا رقيق. خلاص كده؟ دي رقم 1 2. رقم 3 أي كلمة تنتهي بياء معروفة هي مفرد مؤنث حقيقي. لكن 4 أي جمع المؤنث الحقيقي اللي هو المنتهي بياء يجمع بألف ونون هن لم كيان. خلاص كده؟ يبقى إذا أي كلمة تنتهي بألف أو هاء هي مفرد مذكر حقيقي. خدوا بالكم من الحقيقي عشان الشاهد هيجي بعد كده. الجمع بتاعنا بنشيل الألف ونحط ياء مجهولة. معايا حاجة كده؟ خش على المؤنث، أي كلمة تنتهي بياء معروفة هي مفرد مؤنث حقيقي. جمع المؤنث الحقيقي مش بنشيل الياء ولا بنشيل أي حاجة، بنضيف ألف ونون هن على طول. خلاص كده؟ 5 المفرد المذكر الشاذ الذي لا ينتهي بألف أو هاء زي قلم. وبالتالي ألف أو هاء فيأتي. رقم 6 جمع المذكر جمع المفرد المذكر الشاذ مثل مفرده قلم. يبقى إذن جمع المذكر الشاذ، جمع المذكر الشاذ الذي لا ينتهي بألف أو هاء اللي هو مثل قلم، جمعه زي مفرده. هو لو جبت الجملة مفرد هيجي قلم، لو جبت الجملة جمع هيجي قلم. معايا الآن كده؟ ماشي، هفضل تفسير فوق العمل بس مش هعرف كلهم يعني، عشان برضه في ناس قليلة المرة الجاية محتاجة إن هي تشتغل على الوقت، عشان كده جبتها يعني. رقم 7 المفرد المذكر المؤنث الشاذ الذي لا ينتهي بياء معروفة مثل كتاب ميل. رقم 8 جمع المؤنث الشاذ الذي لا ينتهي بياء معروفة هو ضرب ياء ونون غنة. هيبقى الطاء بتبقى طاءين وميزة تبقى
مين ايه. يبقى اذا لو جيت في الجمله اي كلمه فيها الف او هاء هي مفرد مذكر حقيقي، ولو جاء ياء مجهوله هي مفرد مؤنث حقيقي. النقطة اللي انت ميل دي ميل مؤنث لما يجي جمع بتبقى مثلية، هي دي جمع الشاذ. المذكر الشاذ ملوش جمع، المؤنث الشاذ له جمع بالإضافة ياء المؤنث. لو طلعت تصبر حكم التحديد. يبقى إذا لو جيت الجملة ألف أو هاء فهتبقى مفرد مذكر، لو جت ياء مجهولة هتبقى مفرد مؤنث. هنيجي بقى في بعض الكلمات هي مذكرة بحقيقتها، يعني هي حقيقة مذكرة، زي مثلا مرد رجل، صح؟ هي مذكر وجمعها زي المفرد. خلاص كده هنيجي على كلمة مدينة ايوه شهر. هنيجي مثلا على الجمع المفرد المؤنث الذي ينتهي بياء، ده مؤنث حقيقي، صح؟ فين ممكن تيجي كلمة تنتهي بياء اللي هي ضهاي تزيد ده بياء معروفة، المفروض ان ده مؤنث بس ده اسمه مذكر بمعناه، معناه في العربي انه مذكر ما ينفعش يؤنث اصلا. وطبعا المرة الجاية ان شاء الله انا بتعملها المرة الجاية هنجيب نماذج للمذكر الحقيقي، المذكر اللي هو ينتهي بياء وهو مذكر بمعناه، والمؤنث الذي ينتهي بألف وهو مؤنث بالمعنى. وطبعا هنجيب نماذج للمذكر الشاذ والمؤنث الشاذ. هو فاضل مين بقى؟ خدت ورق؟ خلاص كده نحب نقول تأثير الحروف العاملة بس كده هيكون القاعدة كلها خلصت. أنا كنت عايز يا ريت هي موجودة بس يعني خير. فإن شاء الله برضه المرة الجاية هنقول نفس الحاجة. الحروف العاملة هي لو خدناها مش هنعمل حاجة تاني، بس أنا عايز أدل على التأثير. لا بس صحيح يعني مضاعف إن شاء الله. ولا كتير عايز كده؟ خلاص بس انا لو قلت لك بعدين لو انا هعمل المره الجايه ماشي خلاص نجي النهارده ونشرح ده المره الجايه طبعا مع المراجعه، ما هي بتشبه في المراجعه يعني الحروف العامله هنكتبها ك ك م كو م فر س ت. دي اسمها الحروف العاملة وهي تتكون من حروف الجر من يعني في على من او عن او دي او ذا صح، يعني حتى تتكون من حروف الجر وعلامة المفعولية قوم وعلامة الفاعلية وحروف الإضافة. معايا كده؟ يبقى إذا الحروف العاملة هي حروف الجر، علامة الفاعلية دي، علامة المفعولية قوم، حروف الإضافة. تأثير الحروف العاملة على الأسماء المذكرة الحقيقية أو الأسماء الحقيقية أو الشاذة. اكتبوا بقى إذا جاء حرف العالم إذا جاء الحرف العالم بعد الاسم المذكر الحقيقي، إذا جاء الحرف العالم بعد الاسم المذكر الحقيقي مثل الأرقام، هذه الأرقام مكتوبة اهي
مثل الأرقام. فتحول الألف من الأرقام إلى ياء مجهولة. تحول الألف إلى ياء مجهولة تكون الأرقام، والترجمة تكون مفردة. هيترجم مفرد. يبقى إذن أول حاجة لو جه حرف العالم ورا الكلمة اللي هي مذكرة حقيقة اللي تنتهي بألف أو هاء، مثل برضه كاميرا اللي تنتهي بهاء، لو جه حرف أي حرف من الحروف العاملة وراها تتحول إلى ياء مجهولة مع الترجمة تكون مفردة. يعني عايز أقول في الغرفة هقول كامرين مين في الغرفة، ما قلتش في الغرفة، يبقى إذن الترجمة هي مفردة. خلاص كده؟ ثاني حاجة الجمع المذكر الذي ينتهي بياء مجهول. يبقى الجمع المذكر اللي بينتهي بياء مجهول مثل العراقيل، كامرين، مش ده ياء مجهولة؟ جمع. عايز اقول في الغرفة المفروض انها كامرين، صح؟ المفروض انها كامرين في الغرفة، بس اذا جاء حرف العالم بعد الكلمة الجمع المذكر ماشي نحذف الياء المجهولة، ونضيف واو ونون ون. معايا ولا في مشكلة؟ لو في مشكلة قولي ستوب. إذا جاء حرف العالم بعد الكلمة الجمع المذكر الحقيقي، الجمع المذكر الحقيقي الذي ينتهي بياء مجهول. تحول الياء المجهولة إلى واو ونون ضم. تحول الياء المجهولة إلى واو ونون ضم. زي هنقول عايزين نقول في الغرف كامرين، كامرو، مين. نقول هي كمان لا حولنا الياء المجهولة إلى واو ونون ضم. رقم 3 الجمع المفرد المؤنث الحقيقي الذي ينتهي بياء معروف. كلهم مع بعض يا واحد. إذا جاء بعده أو بعد المفرد المؤنث الحقيقي حرف عادي الذي ينتهي بياء لا يحول، يفضل زي ما هي. لو جيت بعد المفرد المؤنث الحقيقي اللي هو العراقيل، لو جيت بعدها اي حرف من الحروف العامله لا تحول، تتبقى كما هي. لو حبينا نقول العراقيل ايه اللي هو علامه التعريه زي ما هي العراقيل. ثاني المفرد المؤنث الحقيقي اللي بينتهي بايه؟ بياء. لو جه وراه اي حرف من الحروف العامله دي لا يحول، ما بيتحولش، هو يفضل زي ما هو. عندك اثنين بيتحولوا هما، والمفرد المؤنث الحقيقي ما ايه؟ ما بيتحولش. إيمان الكلام كويس؟ لو في مشكلة أقول علشان ده أنا تصنيف كامل، وطبعا تصحيح الأخطاء زي ما كنا عملنا في الأول، بس هيبقى إيه بقى؟ هيبقى نص على بعض.
يعني نجيب نص كامل ونقعد ونحلله تحليل كامل يعني. مع فاهم؟ جميل. في مشكلة؟ مصطفى بيه. طيب. على رقم 4 الجمع المؤنث الحقيقي الذي ينتهي بألف ونون وغنى مثل الاركياء. الجمع المؤنث الحقيقي اللي بينتهي بألف ونون غنى مثل الاركياء إذا جاء بعدها حرف من الحروف العاملة تحول الألف ونون الغنى تحول الألف ونون الغنى إلى واو ونون غنى. يبقى إيه؟ الجمع المؤنث الحقيقي الذي ينتهي بألف نون غنى إذا جاء بعدها أي حرف من الحروف العاملة يحول إلى واو ونون غنى مثل هتبقى نار كيون ني. كده يبقى احنا خلصنا الحقيقي الأربعة حقيقي. في أي مشكلة فيهم؟ خش على بعد كده. رقم 5 المفرد المذكر الشاذ الذي لا ينتهي بألف أو ألف. على فكرة انت ممكن تقول على لا عادي والله. لما تكتبهم لما بتكتب مفيش حاجة تكتب. خد بالك من الحتة دي. الحاجة لما بتكتب مرة 2 3 و4 على فكرة الحاجات دي كاتبها أكثر من 50 مرة. لازم الحاجات دي أساسيات هتمشي عليها. لازم تكون عارفها. أي جملة هتبنيها أو أي جملة هتبنيها لازم ترجع للقاعدة دي. لازم ترجع لدي. ليه؟ لأول مفكر إيه؟ مؤنث إيه؟ تأثير الحروف العاملة إيه؟ إذا كان هو مفرد مؤنث حقيقي أو شاذ. القاعدة دي هتبين لك. ولو أنت عايزة ما انتش عارفة كلمة مش عارفاها إذا كانت هي مذكرة أو مؤنثة فمفيش غير القاموس اللي هو أردو فيروز اللغات أردو هو اللي بيبين الكلمة دي. على فكرة أنا بستعمله السنة اللي فاتت. بس أنا بقول أنت على فكرة هو موجود دي في معايا. لو أنت هتبدأ على الكمبيوتر عادي بس هيتعمل شوية بس أنت هتقابل لي صفحات. لو أنت مش عارف كتير هو عشان كبير أوي كده لو جبت كتير. فأردو هو معايا ما بستخدمش غيره أصلا ما ينفعش استخدم غيره. حتى في المعاد لما تيجي بنترجم منه. هتقولي ازاي بقى اي كده. بس فهو ده اللي بيبين اذا كانت الكلمه اللي قدامك هو بيكتب كده دي مفرد مذكر دي مفرد مؤنث دي صفه. اذا كانت الكلمه دي صفه هو موجود فيه كده. لو انت مش عارفه الكلمه دي مذكره ولا كلمه الجمله بترجع للقاموس دوت هو موجود فيه الكلمه مذكره ولا مؤنثه ولا صفه. وموجود فيه معاها برضه. خلاص كده؟ يبقى اذا هنرجع تاني لرقم 5 المفرد المذكر الشاذ اللي هو ما بينتهيش بألف أو هاء. لو جه وراه أي حرف من الحروف العاملة دول لا يحول يبقى كما هو. عايز اقول اكتب بالقلم قلم سي حول كده نحول. يبقى هنا المفرد المذكر الشاذ الثالث لو جه وراه اي حرف من الحروف العامله لا يحول. وعلى فكره يا جماعه لو اي حد عايز قواميس PDF موجود عندنا علشان اي حد مش بيطلع عليه او ممكن في تطبيقات على اللاب وكتب وحاجات كتير.
معايا ما تلاقيش لا معايا عظم في مشكلة؟ ايه الكلام اللي لازم تقوله؟ أقول لا معاك فضيات الصوتيات موجودة معايا معاك انت خدتها صح؟ كويس انا معايا حاجات من اول صوت معايا كويس خلاص على رقم 6 الجمع المذكر الشاذ الذي لا ينتهي بياء مجهول اللي هو طبعا احنا زي ما قلنا قبل كده ان المفرد المذكر الشاذ جمعه مثل مفرد صح؟ يبقى هنا جمع قلم عايز اقول اقلام هي قلم برضه صح كده؟ بس لو جيت وراه اي حرف من الحروف العامله يضاعف واو ونون هن يبقى هنا الجمع المذكر الشاذ اذا جاء بعده اي حرف من الحروف العامله يضاعف واو ونون هن عايز اقول بالاقلام تبقى قلمون سيف في مشكلة؟ كيف بقى مشكلة؟ الدرس يعني معنى اللي حرف في حرف جر معنى من أو عن أو حرف الجر الباء قلمون سيف نيجي على رقم 7 المفرد المؤنث الشاذ الذي لا ينتهي بياء معروف المفرد المؤنث الشاذ الذي لا ينتهي بياء معروفة مثل كتاب ميل إذا جاء بعده حرف عام لا يحول لكم ايه خلاص كده ده المفرد المؤنث الشاذ لو جه بعده اي حرف من الحروف العامله لا ايه لا يحول نيجي على اخر حاجه رقم 8 الجمع المؤنث الشاذ الذي ينتهي بياء ونون هون الجمع المؤنث الشاذ اللي بينتهي بياء ونون هون لو جه بعد اي حرف من الحروف العامله هنحذف الياء ونون هون ونضيف واو ونون هون هتبقى كتابين هتبقى كتابون ممكن بقى حد يقدر يقول لي الحاجات التي لا تتحول في 3 حاجات ما بتتحولش ممكن حد يقولهم لي اتفضل المفرد المذكر الشاذ تمام المفرد المؤنث الشاذ تمام والجمع المؤنث وجمع المذكر لا ناقص واحدة هو قال مفرد مذكر شاذ وقال مفرد مؤنث شاذ فاضل واحدة ايوه صح كده يبقى لو انت بصيت عندك هتلاقي الثلاثة لا يحولوا المفرد المؤنث الحقيقي المفرد المذكر الشاذ المفرد المؤنث الشاذ اهم حاجة تحفظوا القاعدة دي كويس قوي لان هي دي المبني عليها الجمل كلها المفرد المؤنث ايوه يبقى القاعدة دي اللي هتبني عليها كل الجمل كل التصريفات كل اي حاجة في الاضافات في ضمائر الملكية القاعدة دي هي اللي هتمشيها زي ما كنا قبل كده احنا بنعمل لما كنا بنعمل
ابن عم صديق تبقى ميري دوس كي تشاتشي كا بيتا. ليه عملنا تشاتشي وليه عملنا كي وليه عملنا ميري؟ عشان دي كلها إضافات حروف عاملة لما تخش بتأثر على الحروف. أي حاجة تنتهي ألف بتأثر عليها. خلاص كده؟ يا جماعة ركزوا في القاعدة دي علشان القاعدة دي رخمة وبتخلص ناس كتير قوي في الجملة. لما تيجي تعملي جملة لما هي أنت المفروض هي مذكرة وأنت عارفة إن هي مذكرة وهتعمليها بالألف، لا في أداة وراها حرف عادي متعلق بيها لازم تحفظ. ومش أي حاجة مجرورة يا مريم تبقى متعلقة بالقبلها. يعني عايز أقول في الكلية غير لما أقول في كليتك غير لما أقول في كليتك. لازم تكون حرف الجر أو حرف العامل متعلق بما قبل. خلاص كده؟ آخر حاجة خلاص ولا أمسح؟ أمسح؟ آخر حاجة عشان بس هي حاجة لطيفة ما ينفعش تستنى. يعني الاسم الموصول جو ده بمعنى الذي أو التي أو الذين أو التي أو اللائي وهكذا. ده المفرد والجمع. بس لو جه ركزوا معايا، لو جه وراه أي حرف من الحروف العاملة دي، جه وراه أي حرف من الحروف العاملة بيحول إلى جد للمفرد وجن للجمع. الجمع المؤنث أو المفرد. يبقى هنا جد للمفرد اللي هو الذي أو التي، وجن للجمع اللي هو الذين أو اللاتي. خلاص كده؟ دي آخر حاجة في أي مشكلة فيه؟ هو لو جه لوحده في الجملة هيظهر زي ما هو جو. لو جه وراه أي حرف من الحروف العاملة يبقى جيس أو جيم. الورقة اللي معاكم كل اللي بنفتح الورقة اللي معاكم. احنا كل مرة يعني الواحد هيحاول يجيب حاجات يعني ايه كلمات أو أي حاجة تتكتب عموما علشان احنا نمر عليها. أول حاجة ميرا تعرف دي انت ازاي هتعرف نفسك. المرة الجاية كل واحد هيعرف نفسه بمعنى اسمك، سنك، عنوانك، اسم والدك، عمله، اخواتك، عمرك وهكذا. عرف نفسك. خلاص كده؟ الواحد كده حياته لازم تعرفوها عشان لو حابين تحطوها في الجمل. اسماء الشهور: جنوري، فبراير، مارش، ابريل، ماي، جون، جولاي، اغسطس، سبتمبر، اكتوبر، نوفمبر، ديسمبر. بعد كده اسماء الايام طبعا عشان الحاجات دي انا اصلا اجيبها النهارده لان احنا بنحطها في جمل صح ولا لا؟ فانت لازم تكوني عارفاها. جمعه تستخدم اسبوع او يوم السبت. ممكن تستخدمي الاسبوع، عايز اقول الاسبوع دوت الاسبوع الجاي قبلها وهكذا. سنيتشر يعني السبت برضه. ادفار، بير، منجل، بود، جمعرات. احنا لما قلنا فين بير ما قلتش بير، ده بيدل على ايه؟ لو تفتكروا احنا خدناه في اول محاضره ايه؟ كويس. ياء مجهوله. يعني مثلا بير صح؟ المفروض انا اقول بير ما قلتش بير، بس احنا لو جينا حبينا ننزلها تبقى باس كده وياء مجهوله والرجل. اهم حاجه ماشي يا عم. بعد كده اسماء الفصول. اي حاجه بتنتهي بألف بتؤنث يا جدعان. ضرمه، ضرمي، صرمه، صربي، بهار، حزام، برسال. اسماء الالوان: سفيد،
قال نيلا قيلا سد سور गंदगी सिनहरी नारंगी خافي هلكا رنग غير رنग. لو انت عايزه تقولي احمر فاتح ماشي هتبقى هلكا سرخ، يعني هلكا وجهرة دي تستخدم اذا كان عايزه تقولي الاحمر فاتح احمر غامق وهكذا. خلاص كده. الحواس بقى سونا ديكنا شكنا سنجنا شهنا. الحاجات دي نحفظها يا جماعه عشان الجمل اللي احنا بنقولها. خلاص الحاجات دي لازم تحاولي. انا المره الجايه زي ما قلت لكم عايز موضوع اول حاجه تعرفوا نفسكم. احنا هنيجي عاملين ايوه ما انت هتقوليه، انت هتقوليه. لا ما هو انت كده هتعمليه لازم تكتبيه. انت حافظاه ماشي ما عنديش مشكله، بس انت هتقوليه بالفعل مش هشوفه كتاب، انا عايز اسمع. اصل اهم حاجه مش معنى ان احنا هنكتب احنا كلنا شاطرين في الكتاب، ممكن نعمل جمله بس بعدين النقطه لا طلعت صح. بعد كده اسماء الجهات مشرق مغرب شمال جنوب. والاعضاء سب بيشاني طال آن قال ناق كان من. حطوا ضمة على الميم. من زبان تهوري تهوري غاردي غاردن سوري غاردن غلا هون أو لا خد فتحة على اللام. شهرة شهرة ممكن بالهاء أو الألف. دار منج بارو ها. سيل شهادي كم يد دل ماذا. الهاء في آخر الجملة بتضيف ألف يا جماعة ماشي. بعد كده هدي ليجا بندلي أنجلي هيبرا داري غندها بيت ناقل خول قهال أنتي نصير ربي مرح. خلاص ونكمل المرة الجاية الباقي. حد عنده أي سؤال في المحاضرة النهارده؟ أي استفسار في المحاضرات قبل كده؟ هي محاضرات ختم فورية. الجمل اللي هنشوفها إن شاء الله.